اي نعم، يغزون المسلمون، يغزون هذه البلد، الظاهر انها القسطنطينية، يغزونها ويكبرون الله تكبيرا ويهللون ثم تسقط، كل ما كبروا وهللوا سقط جانب منها بدون قتال. نعم. قال ثور: لا أعلمه قال إلا الذي في البحر. نعم، يعني الجانب اللي في البحر منها يسقط بالتكبير. نعم. ثم يقول: لا إله إلا الله والله أكبر، فيسقط جانبها الآخر. ثم يقول الثالثة: لا إله إلا الله والله أكبر، فيفرج لهم فيدخلونها فيغنموها. فبينما هم يقسمون الغنائم إذ جاءهم الصريخ. هذا مثل الحديث الأول، إلا أنه أوضح منه وأنهم ظفروا بعدوهم وانتصروا عليه بدون قتال، بل بذكر الله عز وجل. فبينما هم بعد هذا النصر ويقسمون الغنائم جاءهم الخبر عن ظهور الدجال في أهليهم. من حديث كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف عن أبيه عن جده مرفوعا: إنكم ستقاتلون بني الأصفر، يعني الروم. نعم. ويقاتلهم الذين من بعدكم حتى يخرج إليهم وفد الإسلام أهل الحجاز الذين لا يخافون في الله لومة لائم، فيفتحون القسطنطينية بالتسبيح والتكبير. هذه البلد الذي بعضها في البر وبعضها في البحر هي القسطنطينية. نعم. عن معاذ رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الملحمة الكبرى وفتح قسطنطينية وخروج الدجال في 7 أشهر. حسنه الترمذي. يعني كلها تجتمع هذه الحوادث العظيمة في هذه الأشهر، 7 أشهر فقط، يعني مدة قصيرة. نعم. بيرام هذا كان عنده من وحدة الوجود، القول بوحدة الوجود والحلول والانحراف العقدي الشنيع الذي يصل إلى حد الشرك الأكبر. قام مراد هذا وأسلم ابنه محمد الذي لقب بالفاتح فيما بعد إلى أحد مشايخ الطريقة البيرامية وهو آق شمس الدين، غالي في وحدة الوجود وفي كتب ابن عربي، يعني فيه من الشرك الكبير. فمحمد هذا الذي لقب بالفاتح الذي سموه فاتح القسطنطينية تربى على هذه العقيدة، عقيدة وحدة الوجود والحلول وغيرها. يؤمنون بما يعرف عند أهل العلم بعقيدة الوحدة أو وحدة الوجود بالتعبير الأوضح. وحدة الوجود تعني هو الإلحاد بعينه، تعني الطبيعة بتعبير علماء الطبيعة، أي لا شيء إلا المادة، حيث يقول قائلهم: كل ما تراه بعينك فهو الله. إذا هي المادة، كل ما تراه بعينك فهو الله. ويقول آخر: وما الكلب والخنزير إلا إلهنا وما الله إلا راهب في كنيسة. ويقول ثالث: العبد رب والرب عبد، فليس سيري من المكلف، إن قلت عبد فذاك نفي، أو قلت رب أن يكلف. والرابع خامس ما أدري كم صار الرقم، يقول: لما عبد المجوس النار ما عبدوا إلا الواحد القهار. هذه كلها عبارات مسطرة في كتبهم التي يتبركون بها. فمثل هذه العقيدة تخرجه
تخرج صاحبها من دار الإسلام بأنها عقيدة أكثر من عقيدة اليهود والنصارى. قاله أحمد محمد شاكر في تحقيقه للتفسير، عملية التفسير، وقاله الشيخ التويجري في رسالة مفردة عن أشراط الساعة. قال الفتح الذي فتحه هذا السلطان العثماني لا يمكن أن يكون الفتح الذي أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأن هذا صاحب وحدة وجود. هل يعقل أن النبي صلى الله عليه وسلم يمتدح سلطان عنده تعرف عقيدة وحدة وجود؟ هذه يعني شيء يصل إلى حد الكفر وإلى حد الخروج من الملة، يعني على عقيدة ابن عربي.